خاوتنا اطلعوا معنا، كاين جوهرة الجزائر في مدينة بوسماعيل. هذا الانسان محبوب، 45 مليون تعرفوا وقاعد تدعي له بالخير. كاين محرز وكاين هو، ما نقول لكمش حتى نلحقوا ليه، خلوه secret. مرحبا بكم، اطلعوا معنا خاوتنا، مرحبا بكم. راح نورو لكم جوهره من جوهره الجزائر، ربي يحفظه وربي يستره وربي يطلع شانه وشرف الجزائر والشعب الجزائري. 40 مليون يبغوه، نساو رجال يبغوه. خونا السعيد بالرحمة لاعب المنتخب الوطني. السلام عليكم خونا السعيد. السلام عليكم، مرحبا بك في بوسماعيل. واش عطينا كلمة على ناس بوسماعيل وعلى ولاية تيبازا ومن بعد كلمة على الجزائر كاع. Franchement والله كاع الناس ملاح. ما شاء الله، ça fait plaisir جيت هنا. الله يحفظك. Merci pour l'accueil. الله يحفظك، بارك الله فيك يا خويا، شرفتنا ونتبعوك، وكي تلعب انت ومحرز حاجة كبيرة، ربي باقي يستر، ما كاش انسان ما يعرفكش في الجزائر، وشرف لينا كاع. انا راني فرحان كي خويا راه معنا. انا راني فرحان. الله يحفظك. ومن تواضع لله رفعه، انت انسان متواضع، تمشي مع القليل مع المرفه مع المسؤول، حب يقول الله يبقي يستر عليك وبارك الله فيك. وانا دوك نتصور هشام قول لك كلمة. عندنا في الحانوت وفي بوسماعيل، بربي يبقى يستر. الله يبقي يستر. خونا بالهني هنايا. Grosse dédicace بوسماعيل tous تيبازا. Voilà. بوحارة. بوحارة لازم هذا. بالهني بالهني ما شاء الله. ورشيد كايو ال boxeur ما تنساش. كايو ال boxeur واخونا وزعيم. خونا ميلود بالهني. ميلود بالهني. نعم ميلود. خونا ميلود. صحيح. خونا السعيد قلت لك شرف لينا وبارك الله فيك والله يحفظك، وكي جيتنا حاجة كبيرة حاجة كبيرة. والله لا انا même انا ça me fait plaisir d'être معاكم. الله يحفظك. صحيتو pour l'accueil بلا مزيتنا، parce que انت فرحت 40 مليون، كي انت 45 مليون، حنا نقولوا 40 الدراري ما يعرفوا الصغار، بصح 40 مليون كاع تعرفوا sûr. قلنا انت وخونا محرز الله يبقى يستر. انت راني تلاقيت بك قدرني ربي الحمد لله، مازال لي محرز نزيد نتلاقى به. شد لي تشوش هكايا. جوهرة كبيرة في بوسماعيل خويا. بحارة جوهرة الجزائر خويا، الله يبقى يستر عليها وربي يحفظها. وهذا مازال شاب، مازال يمد بزاف ان شاء الله للجزائر، وربي يحفظه ويستره وادعوا معنا. 1 2 3 viva l'Algérie. 1 2 3 viva l'Algérie. وما ننساوش جمال.